من يوم عاشق بالشهر ضرني على الحر الدار من يوم عاشق بالشهر ضرني على حر الدار جدت احساني بالقرباني فوق الصاحي قال يا ولاد عدنان يا ولاد عدنان ومضربتكم حامي طوحوا في الحرة ناسف منهوبة من هالمقنعة سارة صارت الصيحة والفزع والطف صارت زلزلة يا ولاد عدنان يا ولاد عدنان عدكم جنازة معطلة يا ولاد عدنان يا ولاد عدنان يا ولاد عدنان عدكم جنازة معطلة يا ولاد عدنان يم جثث أهلي يا منظر ما شفت مثله ولا شايف بشر مثلي تمنيت الشمر يامهم يا عمة ويا مر بقتلي أنا انهديت يا عمة دفنت وجيت يا عمة يا عمة لا تنشديني يا عمة لا تنشديني حسين على حسين وتحيريني بعد يا عمة ملايك السما بلوعه يا عم على الجسد صلت ملايك السما بلوعه تونا اهلي العرش كلها تصيح بصرخه مسموعه تعزي الزهره يا عم الحزينه اللي مفجوعة تعزي الزهرة يا عم الحزينة بينا مفجوعة نزل جبريل وتعنى يلم بوصالة مقطوعة أنا انهديت يا عم دفنت وجيت يا عم أبو اليمة يناديني رضيعي بصدري ثبوته شلت عبد الله يا عمة وحس بتبج مفتوته وضعت على الصدر واحلف روحي تستمع صوته وضعت على روحي تستمع صوته وانا انهدت يا عمه دفنته
سمعته بقتيل أو شهيد كذبوني شيعتي ما شربت دمعة دماء فاذكروني أو سمعته بقتيل أو شهيد كذبوني شيعتي ما شربت دمعة دماء فاذكروني أو سمعتم بقتيل بعد ظلما فانذروني فاذكروا الأكبر لما غاله السيف المجرد وقتيلا فوقه وقتيلا فوقه الأسياف والأرماح السجاد وبه أسرع وكثر جسم محمد شيعتي مهما شربتم عذب ماء سمعتم بقتيل ما تظلما فاذكروني أو سمعتم بتريح أو قتيل فانذبوني شيعتي ما إن سمعتم من مناد وأخاه فاذكروا العباس لما قطعت منه يداه جئته نحو الفرات قصيدا كيما أراه فوجدت الجسد طاهرة تكسو دماه شيعتي ما إن فقدتم من غلام ذي مطر فانذبوه بدموع واذكروا لوعة قصير هو كالبدر تجلى وجلى تلك الغمائم بدل الأشموع قد زف بأطراف صورهم شيعتي مهما شاربتم عذب ماء فاذكروني أو سمعتم بجريح أو قتيل فانذبوني كربلا مضيعين فيها زينب قالوا ميسرين يسروا حول الهواء بزحزح شعل بعد ضعون امسح وقطع جينا ننشد وين ابو فضل وقع ما دلوا للشريعة وين بالمرض مشدوخ ونوه بالمرض مشدوخ ونوه جينا ننشد كربلاء بيها زينب تعالى خبروني شلون اشيله هل جسد موزعين خبروني شلون اشيله شلون اشيله بالبوابه لما جسمه ذبح برضه طفي غيله
جسد موزعين خبروني شلون اشيله هل جسد موزعين خبروني شلون اشيله يلا يلا يا علي يا علي يا علي ابن امي خبرني ابليل خبرني عن ابن امي اشتهى قال لها شفته والضيل وعمك السرى قطعة وجفوفة يا عم وخمصة قطعة وجفوفة يا عم وخمصة والله يا قطعة وجفوفة يا عم وخنصرة والله يا عم فجعني انكسر قلبي ودفنت بلوعتي وانكسر قلبي ودفنت بلوعتي والرباب تصيح والمدمع يخر والرباب تصيح والمدمع يخر قل لي عن عبد الله روحي يا جخر قل لي عن عبد الله روحي يا دخل قالها ويا حسين ضمت بقبر قالها ويا حسين ضمت بقبر والسدد جسم على اطهر صدر والسدد جسم على اطهر صدر اويلا يا كربلاء اويلا يا كربلاء اويلا يا كربلاء اويلا كربلاء وردت الحارة تنادي بالألم يا ابني بالله اخبرني عن راعي الشياية ردت الحارة تنادي بالألم يا ابني بالله اخبرني عن راعي الشياية قال هذا المطروح وبجنب العلم كوفة مقطوعة وسط عنا سهايا كوفة مقطوعة وسط عنا سهايا يا ابني خبرني عن ابن امي شجرة قالها شفته والضلوع مكسرة يا ابني خبرني عن ابن امي شجرة قالها شفته والضلوع مكسرة قطعة وجفوفة يا عم وخنصرة والله يا عم فجعني منظرة والله يا عم فجعني منظرة أويلا يا كربلاء أويلا يا كربلاء أويلا يا كربلاء أويلا يا كربلاء وقبلت رملة ودمعها صبتا قالت تخبرني عن بيش حالته وقبلت رملة ودمعها صفته قالت تخبرني عن بيش حالته قالها هاجت حسرتي من شوفته خضب الجف من تهامته خضب الجف من تهامته ليلة تصرخ والله دابت مهجتي
من بعد الاكبر شنو شفت دمعتي كلها من شفت بكيت بحسرتي وانكسر قلبي ودفنت بلوعتي وانكسر قلبي ودفنت بلوعتي اويلاه يا كربلاء اويلاه يا كربلاء الهوي حسين ضمت بقبر والسدد جسم على أطهر صدر والسدد جسم على أطهر صدر ردت الحارة تنادي بالألم يا ابني بالله اخبرني عن قاع الشيعة قالها ظل مطروح وبجنب العلم فوفا مقطوعة وسط عنا سهب فوفا مقطوعة وسط عنا سهب أولا يا كربلاء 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 قلبي شعب بغيبتك يا خليفة حسين أظلم نهاري ومرمرت حالي النساء غيبتك يا ابني هيتك حزني عليا المرض جاي منين يا باقي البقية المرض جاي منين يا باقي البقية لك الجواب قالها يا عم جيت ابن الغاضرية قالها يا عم جيت ابن الغاضرية ودفنت عباس وحسين قريت أخوتي ودفنت عباس يا حسين أولا يا كربلاء أولا يا كربلاء أولا يا كربلاء أولا يا كربلاء قريت أبويا وجيت بالحسرة والهموم الله يا عم من العواد الجسد محطوم علي بالجفن صاف الترب ومقسل بالدموع ذاك العزيز اندفن جسمه بغير تجفين قال الدفن تهلك يا بعد اهلي يا سجار خسوج تتواريكم لو بس الاجسام قالها يا عم الروس طرش ابن زيار يزيد واحنا من بعدهم غصب ماشي يزيد واحنا من بعد صد ماشي أولا يا كربلاء أولا يا كربلاء أولا يا كربلاء أولا يا كربلاء محددنا من الخلق شكلهم ورموز غير محاسنهم يا عم حر الشموس ودفنتهم كلهم يا محزون بلا روس وأما البطل عباس لا رأس ولا يدين أما البطل عباس لا رأس ولا يدين ليلة نادي ذاب قلبي يا ابن الأمجاد الله تخبر عن عضيتك شيخ لولا لك الجمال اشحل عليك من حر الأوهاد قالها يا ليلة عن عزيك زجلات سهلي قالها يا ليلة أولا يا كربلاء أولا يا كربلاء أولا يا كربلاء شيعتي مهما شربتم عذب ما أن تذكروني أو سمعتم بقتيلي أو شهيدي فاندبوني أو سمعتم بقتيلي أو شهيد فاندبوني شيعتي إني غريب بين أقوى من بغاتي وأنا الضامي وأسقى بالكؤوس النائبات قطعوا رأسي ظلم المسيوك المرافاتي رفعوا بعد عدي فوق
وفوق أطراف الفناتين شيعتي غاب عن في سماء الموت فرقا فاذكروا الأكبار لنا وعلاه السيف المجرد وقتيلا فوقه الأسياف والأرباح السجاد وقتيلا فوقه الأسياف والأرباح السجاد وفيه تصارعوا فوق الثرى اسم محمد شيعتي مهما شاربتم عذبه